مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دامت لدينا ففاقت كل معجزات من النبيين إذ جاءت فلم تدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محكمات فما يبقينا من شبه الذي شقاق ولا يبقينا من حكم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما حوربت قط إلا عاد من حراب أعدى الأعادي إليها ملقيا السلام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ردت بلاغتها دعوى معاذها رد الغيور ياد الجانع للحرام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لها معان كموج البحر في مدى وفوق جوهره والقيام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فما تعد ولا تحصى عجائبها ولا تسام على الإكثار بالسأم ولا تسام على الإكثار بالسأم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قرت بها عين قارئها فقلت له لقد غفرت بحبل الله فاعتصم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إن تتلها خيفة من حر نار لغى أطفأت حل لغى من بردها شبيب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كأنها الحوض تبيض الوجوه به من العساة وقد جاءوك الحمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكالصراط وكالميزان معدلة فالقسط من غيرها في الناس لم يقوم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لا تعجبا لحصول الراحة ينكرها تجاهلا وهو عين الحديث الفهيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قد تنكر العين ضوء الشمس من رماد وينكر الفم طعم الماء من سقام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا خير من يمام العفون ساحته سعيا وفوق متون الأينق الرسوم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن هو الآيات الكبرى لمعتبر ومن هو النعمة العظمى لمعتنم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.